السلام عليكم. نبدي إن شاء الله اليوم شابتر 4 صفحة 67 الموتور درايف. طبعا صورة عامة. أكو هناك نوع الرئيسيات اللي هي الدي سي موتور درايف والاي سي درايف. متوفرات اثنيناتهم بالأسواق وموجودات. يحتاجون لسبب بأنه الموتورات إذا تريدها تشتغل بسرعة مختلفة، تريد الموتورات مالتك تشتغل على اتجاهين مختلفات. مثلا الشيء اللي قاعد نشوفه بالغسالة مو الشيء مثلا نشوفه بموتور المي. موتور المي من الشغلة انت يشتغل بسرعة ثابتة وباتجاه ثابت عشان يسحب لك المي. لكن مثل الموتور تشوفه بالغسالة لا، قاعد يشتغل بسرعة مختلفة، اتجاهات مختلفة. كذلك الموتورات اللي موجودة مثلا بالروبوتات، من تجي للروبوت انت ما تريد الروبوت يشتغل باتجاه ثابت بسرعة ثابتة ويظل مثل ما هو، لا اكيد انت تريد يشتغل باتجاهات مختلفة اللي انت تريدها وبسرعة مختلفة. فالموتور ان كان دي سي او ان كان اي سي، اذا تريده يشتغل بهاي العمليات بانه مو ثابت العمل مالته، لا الاتجاه ثابت ولا سرعة ثابتة، فلازم تحط له درايف. هذا درايف هو يتحكم بكنترولر واكيد مكون من سويتشات، فتقدر انت تتحكم فرضا بالفولتية اللي واصله الموتور، تتحكم مثلا بتيار معين، عمود تقدر تتحكم باثنيناتهم فولتية وتيار، عمود تقدر تتحكم بالسرعة، وكذلك ايضا الاتجاه التيار. تريد اتجاه مثلا فورورد يسوي لك مثلا كلوك وايز للموتور، يفتر باتجاه عقرب الساعة، وتريد يفتر عكس عقرب الساعة، فأكيد على اتجاه التيار يدخل منه أو يدخل الاتجاه العكسي. فالقصد بأنه أنت على مود تريد الموتور ما يشتغل بسرعة ثابتة ولا اتجاه ثابت، تحتاج درايف. فأكو ديس درايف واكو ايس درايف. هذا الديس درايف إن شاء الله موجود عندي بالفيديوهات الجاية إن شاء الله، راح أجيبه وراح أربط الموتور دي سي. عندي موتور دي سي برشت وبيرمننت ماجنت، هو الدي سي البسيط اللي موجود بالملاعب مالت الأطفال. فراح اجيب لكم ان شاء الله واجيب لكم هذا الدرايف واسوي لكم اكثر من عمليه بانه انا شلون اتحكم بالموتورات ستيب باي ستيب. شلون بداية اقدر اسيطر فقط على السرعه، بعدين شلون اقدر اسيطر على السرعه وعلى الاتجاه، بعدين شلون اقدر اخلي هاي العمليه السرعه والاتجاه تحدث، خلينا نقول تحدث في مخطط معين. انا اعطيه الزمن والمده وبعدين يغير الاتجاه. ان شاء الله كله بالفيديوهات الجاية. خلينا نشوف شنو الموتور درايف. Electric drives for motors are used to draw electrical energy from the mains and supply the electrical energy to the motor. اكيد هو لازم اكو source راح نربطه بهذا. هسه مثلا هذا دي سي درايف، هذا الازرق هو السورس، مثلا مصدر الدي سي، مثلا مصدر دي سي ثابت عندك، لكن انت اذا مصدر الدي سي ثابت ربطته للموتور مباشرة اكيد راح يمشي بسرعة ثابتة وباتجاه ثابت. فانت المصدر الدي سي ما تربطه مباشرة مع الموتور، لا تربط المصدر الدي سي وين؟ الادخال مالت هذا الدرايف. فرضا بهذا الحال الدرايف هنا الادخال مالته، الاخراج مالته يروح للموتورات ياخذ من ذني الخضر. طبعا هذا الدي سي درايف الى موتورين، يربط عليه موتورين، موتور بهذا الاتجاه موتور بذاك الاتجاه، يعني تاخذ بس واحد اذا عندك موتور واحد. فالقصد بانه اكيد الدي سي درايف راح يكون وسيط بين الدي سي سبلاي وبين الموتور. نفس الشيء الاي سي درايف نفس العمليه، هم لازم عندك سبلاي وهم لازم عندك اي سي موتور عمود. الدرايف هو اللي يتحكم لك to the motor at whatever voltage, current and frequency necessary to achieve the desired mechanical output. اكيد انت طبعا الموتور تدخل له يعني electrical تمام input، يعني تحط له فولتير وتيار، العفو يعطي فولتير وتيار، والاخراج مالتك شنو راح يكون؟ mechanical output، يكون حركة. تمام. ف whatever voltage current and frequency necessary، اكيد درايف انت تقدر تتحكم مثلا فولتير تيار او frequency necessary to achieve the desired mechanical output، او متحصل على desired mechanical output المرغوبة. ممكن انت ما تريد توصل كل فولتية السبلاي لللود للموتور مالتك، يجوز نصها يجوز ربعها. تمام. فالاتجاه تريد عكسه، ما تخلي نفس الاتجاه تيار، فكلش طبيعي يكون بالدي سي درايف، لكن مباشرة ما ممكن نسوي كل هاي العمليات.
دي سي درايف بالبداية أكيد راح نبدي إن شاء الله بالدي سي درايف. طبعا إذا خلصنا الدي سي درايف راح نتوقف إن شاء الله، تخلص مادة الفصل الأول من الاي سي درايف والسبيشال ماشين، واكو بعد شابتر اللي هو يمكن باور جنريشن او هيك شيء، راح يكون ان شاء الله على على الكورس الثاني ان شاء الله. DC drive. DC motors play significant role in modern industrial drives. اكيد الدي سي درايف شيء كلش مهم. اي واحد يشتغل بالروبوتات راح يستعمل الدي سي درايف وكل مره عليه ويعرف شلون يستخدمهن. They can provide a high starting torque. الدي سي درايف يقدر يولدك تورك عالي بالبدايه. And it's also possible to obtain speed control over wide range. ايضا بانه تقدر تتحكم بالسرعه بمختلف الرينجات. تمام. The method of speed control normally simple and less expensive. يقول لك بانه اغلب السبيد كنترول الخاصه بالدي سي بانه هي بسيطه ومو غاليه، وفعلا يعني هذا الدرايف ممكن تحصله ب 5000 دينار 4000 دينار موجود. control rectifiers. rectifiers controlled. طبعا يعني rectifiers اللي هي تحول من AC الى DC يعتبر DC درايف، لان انت المهم الاخراج مالتك DC، فانت حتولد variable DC provide a variable DC output voltage from fixed AC voltage، فتقدر تستعمله. يعني الكنترول مثلا المصدر مالتك AC لكن اللود مالتك دي سي موتور، تقدر تعتبر الاي سي كنترول الكنترول ريكتيفاير تقدر تعتبره هو دي سي درايف، لان هو الاخراج مالته دي سي حتى لو الادخال مالته اي سي. فالكنترول ريكتيفايرز بروفايد ا فاريبل دي سي اوتبوت فولتج فروم فيكسد اي سي فولتج، تمام، بس هو يعتبر دي سي درايف لان الاخراج مالتك دي سي حتى لو الادخال مالتك اي سي، وان كان 3 فيز او سنجل فيز. بس المهم ما دام الاخراج مالتك دي سي راح يكون دي سي فاريبل، وهذا متاكدين من انه كل ما يزيد الالفا مالتك القطع كل ما شنو راح تقل الفولتيه مالتك، لكن بالحاله بانه شنو عندك راح تولد فولتيات اوتبوت دي سي مختلفه. whereas DC converter can provide a variable DC voltage from fixed DC voltage. اذا عندك مثلا مصدر دي سي وعندك موتور دي سي بس تريد من دي سي لدي سي، فهم راح تستعمل شنو دي سي كونفرتر اللي هو مثل هذا دي سي كونفرتر، هذا مو ركتيفاير، هنا تحط له دي سي الاخراج مالتك هم دي سي، ف تقدر تسيطر على الفولتيه مالتك مالت الاخراج. due to their ability to supply continuously variable DC voltage. اكيد both ال AC الركتيفايرز العفو والدي سي كونفرترز اكيد راح يسوي لك شنو سبلاي المن continuously variable DC voltage، راح تقدر تحصل على فولتيه ثابته بمختلف الرينجات ودي سي اكيد اللي هن بث يعني كنترول ركتيفاير دي سي كونفرترز made a revolution in the modern industrial control equipment. اكيد احدثت الثوره بالصناعه. And variable speed drives with power levels ranging from fractional horsepower to several megawatts. اكيد طبعا الباورات مالتك ما دام داخل بالصناعه فانت اكو عندك ركتيفايرز ودي سي كونفرترز يتحملن باورات مختلفه، فمثلا القليلات من fraction horsepower الى several megawatts. يعني رنجات مال باور عندك من فد شي كلش قليل تستعمل بالروبوتات الدقيقة، ومن إلى فد شي كلش عالي إذا كان موتور مالتك دي سي بس ضخم ممكن تستعمل يوصل للميجاوات. Control rectifiers are generally used for speed control of DC motor. أكيد الاستعمال مالتهم DC drive speed control of DC motors. أغلب الاستعمال تحتاج على مود السرعة الموتورات والاتجاه مالتها همين، بس هو يسموه speed control of DC motors تحتاج DC drive. The alternative form would be a diode rectifier followed by DC converter. ممكن طبعا إذا تستعمل rectifier بس rectifier fixed اللي ما انت ما تقدر مو uncontrolled rectifier، يعني uncontrolled اللي هو diode rectifier، بأن انت ما تسيطر، إذا ما تسيطر على زاوية القدح مجرد تحول من AC إلى DC هالنوب followed by DC converter. ال DC converter هو اللي راح يتحكم لك بالفولتية. يعني انت ممكن تستعمل fixed diode rectifier اللي هو ما عندك تحكم به uncontrolled rectifier، فيحولك من AC إلى DC فقط بمقدار ثابت فولتية ثابتة، لكن بعدها تستعمل DC converter
انا متحصل على variable DC output، انا متحكم بالسبيد مالت الموتور مالت اللود.